السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندي أخبار حصرية تخص الرياضة المصرية، بس قبل ما أقول لك أي حاجة صلي على حبيبك سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ولو أنت مش متابعنا تابعنا عشان ما يفوتكش كتير، وما تنساش اللايك على الفيديو لأن دعمك لينا هو اللي بيخلينا نستمر. بسم الله الرحمن الرحيم. المحترم الكابتن محمود كهربا اختار رقم 74 مع القادسية الكويتي. المحترم قال إن الرقم عزيز عليه عشان بيفكروا بشهداء النادي الأهلي. أصيل والله يا كهربا. تصريح على لسان بيب جوارديولا. عمر مرموش سيغيب لعدة أسابيع عن الملاعب. الفحوصات الطبية النهائية لم تظهر بعد، ولكن من المتوقع أن يكون جاهز قبل التوقف القادم. سلامات يا كابتن عمر مرموش. يا أخي سبحان الله، جمهور الأهلي طول عمره في شيء لله ومحدش بيعرف يضحك عليه. لا عمري حبيتك ولا عمري هحبك ولا عمرك هتبقى ذرة في كابتن محمود الخطيب. خلصت الحكاية خلاص. الكابتن محمود الخطيب النهاردة أصدر بيان إن هو خلاص عايز يبتعد عن كل حاجة. الراجل تعبان ومن زمان تعبان، وقال ان احنا تعهدنا نبقوا مع بعض دايما، لكن خلاص الظروف بقت اكبر منه والراجل تعبان وعايز يتعالج، وهو بيتحمل على نفسه من زمان. عشان المصداقيه هسيب لك البيان زي ما هو، تقدر توقف الفيديو وتقراه على اقل من مهله. فخر مصر والعرب ابو مكه حبيب الملايين بيحصل النهارده على افضل لاعب في الدوري الانجليزي من ترانسفير ماركت. تستاهلها والله يا ابو مكه. بنسبه 90% النادي الاهلي موافق على ضم حسين الشحات للاتحاد الليبي على سبيل الاعاره. زي ما قلت لك في الحلقات اللي فاتت لو انت متابع معايا ان في عرض مغري جدا لحسين الشحات من الاتحاد الليبي، واتقال النهارده ان النادي الاهلي موافق عليه، لكن هم منتصرين اي عرض رسمي. في حال ان لم يصل اي عرض رسمي هيمددوا لحسين الشحات موسم واحد او موسمين. المدرب باولو بينتو البرتغالي اصبح خارج حسابات النادي الاهلي تماما وخرج من الصوره بشكل نهائي، ووكيل اعماله اكد انه لن يكون مدرب للاهلي، وما حصلش اي اتفاق بينه وبين اداره النادي الاهلي، وكان مجرد استطلاع راي المدرب. خبر اتنشر على القاهره 24 ان محمود طاهر خده للانتخابات الرئاسيه للنادي الاهلي خارج حساباته تماما. طاهر يتواجد في الوقت الحالي خارج مصر وعايز يبتعد عن الصوره الرياضيه تماما. عندي خبر هقوله ومش هعلق عليه. الكابتن مجدي عبد الغني يدرس الترشح لرئاسه النادي الاهلي. ما يزوتت بقى. 1 ديسمبر 1988 الخطيب بعد اعلان اعتزاله سلم قميصه للناشئ وليد صلاح الدين. 11 سبتمبر 2025 الكابتن محمود الخطيب يعلن تسليمه اداره شؤون فريق الاهلي للكابتن وليد صلاح الدين مدير الكوره. الايام الجميله بتعدي بسرعه. من وجهه نظرك شايف مين اصلح حد ممكن يمسك رئاسه النادي الاهلي حاليا بعد الكابتن محمود الخطيب؟ اكتبوا لنا في التعليقات. ما تنساش تعمل لايك على الفيديو، ولو انت مش متابعنا تابعنا عشان ما يفوتكش كتير، وصلي على النبي.